السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طبخ وحلويات مع شوية فاطمة. اليوم نقدم لكم coquillage ب glaçage نيسلي. نبدأ على بركة الله. المقادير: 250 غرام زبدة طرية، ملعقة la vanille، حبة البيض، نصف كأس سكر glace، فرينة. وهنا هادو les moules اللي نخدمو بهم ال coquillage تاع اليوم. اولا نبدو الزبدة مع سكر glace مع ملعقة la vanille. يندمجوا هادو العناصر مكونات باش نتحصل على زبدة طرية. نضيفو هنا حبة البيض، خلطوا المقادير حتى تصبح المزيج يصبح كريمي ونرجع. ها هو هنا صبح دهان كريمي، الزبدة صبحت كريمي. الآن نضيفو الفرينة، نلمو بين الفرينة تكون العجينة طرية ومتماسكة. نلموها ونرجعو. لميت العجينة، ها هي العجينة طرية. نشكلها في les moules تاع الحديد. شكلها في les moules. نشكلها، ندخلها الفرن متوسط الحرارة حتى تأخذ اللون الذهبي، ونخرجها. من بعد تشوفوا كيفية الحشو حبة ال coquillage. ها هو يدخل للفرن، نعاود نرجع معكم. طاب ال coquillage تاعي خدا هذا اللون الذهبي. الآن نقوم بعملية الحشو. نحشو بالنسلي كراميل وال chocolat tartiné. نحشوها، عمروهم كاع. النصف الثاني نعمروه بال chocolat tartiné. نقلبها على النسلي النصف الاخر. حتى نكمل جميع هذا كاع الطبق هذا تاع ال coquillage، نكمله بالحشو تاع النسلي وال chocolat tartiné. هذا نعاود نرجع هنايا راني لصقت حبه بحبه كوكياجه. الان نروحوا لعملية ال glaçage. هذا ال glaçage ب glaçage النيسلي، تستعمليه هذه توفيه. عندنا التزيين حبه الكركاع. هنايا قمت بتذويب الشيكولا البيضاء، نزيد عليها ها هو نيسلي الكمية اللي راكي باغيتها ولا حسب اللون اللي راكي باغيته. خلطو كيما هكا. هنا راها تتجمع لك الشيكولا، تقولي خسرت لي، لا هي ما تخسرش. ها هو الشكل تاعها. نزيدو شوية شي اللون يجي على حساب الكراميل. نزيدو الماء الساخن. تبداي بشوية بشوية تزيدي الماء الساخن تتحصلي على glaçage لامع. تحلي تزيدي بشوية الماء. نزيدو الماء الساخن. تخلطي مليح، تحريك حتى اللون تاعها يتبدل. نزيد الماء الساخن، ما يكون الكلاصاج ثقيل ما يكون خفيف، يكون متجانس. تحصلوا ندخلو في الماء. هذا الكلاصاج طلبوا مني الصديقات المشتركات معايا في الفيسبوك وفي القناة. ها هو الكلاصاج تاعي، راه ناجح ولامع. ها يا اختي، الآن نقوم بالكلاصاج. نقوموا بالكلاصاج تاعنا. تغطسي الحبة في الشيكولا. تتكملي كامل الكوكياج تاعنا بالكلاصاج. نحطو حبة الكوكياج تكون كاملة على حبة الكوكياج. شرط تكون الحبة كاملة. هذا الكاطو ديريه في الأفراح، مناسبات سعيدة، العيد، في كل مناسبات يجي هذا الكاطو، يجي بنين هذا الكاطو، صدقوني لا يجي بنين. نكملوا الكامل حبة ال coquillage تاعنا ونعاودو نرجعو ان شاء الله تشوفوه في صحن التقديم. ها هو ال gâteau ب glaçage نيسلي، مذاق لا يقاوم، فرحي به العائلة في الافراح والمناسبات. جربي الوصفة وراني وفيت طلب المشتركات. مع السلامة في فيديو آخر.